هاي اول عصرونيه بالمطر بالاجواء الشتوية الحلوة. كيف العصرونيه؟ مثل ما تشوفون شاورما دجاج. العصرونيه صارت بشكل مفاجئ ما شاء الله. هنا بس مرسيدسات. تغديت بمطعم، طلعت دخلت بهاي الافرع شفتها حلوه، راسا رجعت جبت شاورما ثانية وجيت، وهسه نذوقها بسم الله. هيج فرصة ما تتفوت انه باول مطره وبشوارع اربيل الحلوة وتسوي عصرونيه. هاي ساندويش من مطعم سلر صاير بشارع الاسكان باربيل، الاكل مالته كلش طيب. شوفوا جمال الاجواء ما شاء الله، ريحه المطر. طبعا هنا مطرة مطر ما صاير ما شاء الله، بس شوف الشوارع عندهم غرقانة. شوارع حلوة واجواء حلوة وكل شيء حلو اليوم. الحلو بهذا المطعم الصمون مالته حار بحار، لان عنده فرن داخل المطعم فيخبزون وينطون على قد الشغل.